नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सदर मुहतरम हज़रत फातमानी साहब रहमत बरकातुहू, सामीन मुहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मजलिस अहरार इस्लाम का दस्तूर व मंसूर कुरान मजीद है और कुरान के इस दावत को, इस पैगाम को और मजलिस अहरार इस्लाम के दस्तूर व मंसूर को इमाम अहले सुन्नत सैयद अबू मुआविया अबू ज़र बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने चंद शेरों में इसको बयान फरमाया और इरशाद फरमाया, जो क़स्द मंजिल हक है, जो क़स्द मंजिल हक है, तो फिर किताब मुबी को हुजूम पीर शबी में चराग़ राह बनाओ। यही है दर्स अखुवत, यही क़याम बक़ा है कि आदमी के सितम से तुम आदमी को छुड़ाओ। मैं मजलिस अहरार इस्लाम मुल्तान के नाज़िम तबलीग मुफ्ती नजमुल हक साहब को दरख्वास्त पेश करता हूँ कि वो आए और खुतबा इस्तक़बालिया और मुअज़्ज़ज़ ज़यूफ़ को दावत दें। मुहतरम मुफ्ती नजमुल हक साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أرحب من أعماق قلبي إصالة عن مجلس أحرار الإسلام ونيابة عن جميع الإخوة المستمعين بجميع ضيوفنا الكرام والقراء العظام الذين تشرفوا من جمهورية مصر الإسلامية. وإن تلاوة القرآن الكريم بلحن داود عليه الصلاة والسلام ولحون العرب وأصواتها مما يميز أرض مصر من بين جميع العالم الإسلامي. ولا تخفى على أحد العلاقة القوية المتينة لأهل مصر بالقرآن الكريم، وهي كعلاقة البلابل بالبرود والأزهار. ولأجل ذلك أصبح أهل باكستان يحبون أرض مصر وأهلها. ولكم من أعماق قلوبنا جزيل الشكر وأطيب التحايا والتهاني، إذ قد أجبتم ولبيتم بدعوتنا وطلبنا. فقدومكم الميمون شرف وعز لنا، ولمؤتمر ختم النبوة لا يوجد فوقه شرف وعز. أردت أن ألفت انتباه جميع الضيوف الكرام وعنايتهم الكريمة إلى كلمة بسيطة عن مجلس أحرار الإسلام. معشر الضيوف الأكارم، إن لهذا المسجد مسجد أحرار، ولهذا المكان شناب نكر، ولهذه الجماعة مجلس أحرار إسلام تاريخا متألقا رائعا. وتاريخ الأحرار مسحون بالحركات النشيطة الممتازة المتميزة. وهذه الجماعة المباركة لها أيام مقرونة ومصحوبة بالتضحيات التي لا تحصى في استقلال البلد وإقامة الخلافة الإسلامية وتنفيذ شرع الله الذي لا شريك له. قد بذلت هذه الجماعة الطيبة جهودا حثيثة في الكفاح عن ختم النبوة والرسالة المحمدية والدفاع عن أعراض الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، وفي حركة إحياء أسماء الصحابة والصحابيات رضي الله عنهم أجمعين وترويجها في البلاد الإسلامية. ولا يمكن لأحد أن يذكر حركة استغلال البلد الحبيب وحركة الدفاع عن ختم النبوة ضاربا صفحا عن ذكر الأحرار، فإن هذه الحركات لا يتصور وجودها في هذه البلاد بدون مجلس أحرار الإسلام. واليوم بفضل الله تعالى وكرمه يقدم مجلس أحرار الإسلام أكثر من 20 مسجدا ومدرسة ومراكزا لخدمات دينية تعليمية في المدن المختلفة تحت القيادة الراشدة الصالحة لفضيلة الشيخ مولانا السيد كفيل البخاري دامت بركاتهم العالية. وجميع هذه المراكز نشيطة في المجال التعليمي والتربوي.
إن نطاق الأعمال الفكرية وأعمال النشر يتوسع يوما بعد يوم. إن الدورة السنوية لختم النبوة ودورات فهم النبوة مستمرة جارية في جميع أنحاء البلاد. المجلة الشهرية باسم نقيب ختم النبوة بمدينة ملتان تطبع منذ 35 عاما، وهذه المجلة تلعب دورا نموذجيا على الصعيد العلمي والفكري. وبالإضافة إلى ذلك هناك تبذل جهود طيبة ويجري نضال وكفاح جاد في مجالات هامة جدا، من دعوة غير المسلمين إلى الإسلام وإلقاء الدروس على موضوع ختم النبوة ورد الفرقة القاديانية وكفالة حديث السن بالإسلام وغيرها. ينشر ويوزع الأدب والمواد المطبوعة الأخرى بعدد كبير وكمية هائلة حول حفظ عقيدة ختم النبوة ونشرها وتحظي الفرقة القاديانية. أسأل الله أن يتقبل جهودنا ويوفقنا لما يحب ويرضى، آمين يا رب العالمين.